أصدقائي شلونكم؟ رجعت لكم بعد غياب طويل وأسوي لكم هالوصفة. هي مرقة عدس مع اللحم المثلوم، هذا شكله النهائي، وإن شاء الله راح تعجبكم طريقتي سهلة وبسيطة. وتعالوا وياي أشوفكم طريقة العمل. هنا جبت بصلاية كبيرة فرمتها وبديت أحمس بها بالجدر، وبعدين من حمست شوية ضفت تقريبا ربع كيلو لحم، بديت أحمسه شوية وبعدين حطيت عليه ماء مغلي حتى شوية يقوم يغلي. بعدين جبت بوتيتات قطعتهم، هاي البهارات هي نون بصرة، فلفل أسود، بهارات قيمة، ملح، نون بصرة، دارسين. قطعت البوتيتا بهذا الشكل، حطيتها على المي واللحم مال القيمة وراح أخبطها، وبعدين حطيت هاي البهارات اللي شوفت لكم إياها. وطبعا كل المقادير مال البهارات حسب رغبتكم انتو. راح احط شوية بعد مي مغلي واخليها الى ان تغلي شوية، وبعدين راح اجيب معجون حمسته تقريبا 3 خواشيق مال اكل او 3 ملاعق طعام، احمسه شوية وبعدين اجيره على المرقة بعد ما يحمس شوية. هنا راح اجيره على المرقة وراح اقلبه شوية واشوف اذا فاهية ملح او بعض البهارات. هنا أنا طبعا كنت حاطة نون بصلة آخر شي تحطوها تخلوها تغلي، وبعدين شوية ورا ما تغلي تحطون عدس تقريبا قلاص وتخلوها تقلبوها شوية، تخلوها على نار متوسطة، وبعدين قريب ما تستوي تحطون نون بصرة. وطبعا إذا تجون شوية تضيفوا لها حموضة يعني ليمون أو لمندوزي شوية، حطوا لها كلش قليل مع النون بصرة. أنا حطيت هنا نون بصرة خاشوقة مال الأكل تقريبا، وراح أخليها تتهدر إلى أن تستوي. مثل ما قلت لكم هالأثناء تشوفوا طعمها إذا فاهية شي حطوا لها. هذا طبعا هنا أنا بدأت تستوي، هذا شكلها النهائي. طبعا سويت وياها تمن وسهمنا وسهمكم بالعافية يا رب. هنا هذا الشكل النهائي للمرقة، هي تشبه القيمة بس مو بالحمص بالعدس. وطبعا شوية ضفت بوتيتا، هنا سويت التمن، وهذا الشكل النهائي للتمن والمرقة. إن شاء الله عجبكم الفيديو. تحياتي لكم أينما تكونوا، وباي باي، مع ألف ألف سلامة.